حصيلة الموسم. واخو اللعابه ديالنا تبارك الله وشبعوا كيسان. ها هو بونو دا الدوري السعودي ودا جائزة ديال احسن حارس، وترى اخو داو جوائز الجماعية والفرديه، وفيما كاين شي كاس داو. جا سي امرابط دا الكاس ديال الاتحاد الانجليزي، هذاك الشيء ديال اريولاس امرابط امرابط. جا سي رحيمي دا احسن لاعب احسن هداف، ودا الكاس ديال دوري ابطال اسيا. طواخ طلع عليها اللي بغات الكيسان، راني بغيتك يا مدام. جا السي عدلي داك الشيء ديال الالمان، دا كاس ديال الالمان جوخ باخ تخيس تراخس. جا سليم تسليمه ودا سليم دا دوري ابطال افريقيا، دا تا هو الكاس. جا سي حكيمي فحرنا تبارك الله عليك، دا كاس فرنسا، الكاس de la France. يا حكيمي oh là là تبارك الله عليك سي حكيمي فحرتينا. جا سي زياش دا خو داكشي ديال تركيا، görüşürüz فيروز بربروز، ودار احسن لقطة، طلع بالعلام ديال فلسطين الله ينصرهم على دوك الطاغيين يا صاحبي اسرائيل يا صاحبي. ها هما تاني جوج مغاربة داو كاس المؤتمر اوروبي، ها العربي والكعبي، جوج في واحد وواحد في جوج، كاين حسن وكاين محسن وكاين محسن وكاين حسن. هما كنهزوا لها سلاح لمضه، احسن سلاح هو الرضا فينيسيو، ودا لهم جائزة احسن لاعب في النهائي. واخ ها هو بونو تاني هز كاس اخر، عرفتي بونو عاطيها الكبسه والكيسان وعايش لك الحياة ديك السعودية. او هاد العشية ختمها دياز دا دوري ابطال اوروبا. وبهكذا سيدي سيداتي كنكونوا كملنا كاع الكيسان، بقى لنا غير كاس العنبه. تبارك الله عليكم العرندس الدرغام الغضنفر.